الشام جابوا كل الأيتام قالوا لازم تنام في وسط الخرابة رقية تصيح. لا أنا أريد صوت أرفع من هذا شوية، برد قلب الحسين بالون. خلي أقرأ لك البيت وأريد صوتك أرفع. أدري تبكي، بعد أريدك تبكي وتول. والليلة بالشام جابوا كل ليل قالوا لازم تنام في وسط الخرابة رقي وفي ذيك المسيا اسمعوا وانا خفيا اثارها رقيا تحن وتصيح يا با رقيا. اسمع اسمع هالبيت واعطيه حقه. كل ما سكتوها ابدا ما رضوها ايش سووا؟ جابوا راس كل ما سكتوها ابدا ما رضوها جابوا راس ابوها ومن دمه خضابه. يلا رقي ولما العرفة تزين صاحت بويا يا حسين يا بويا غبيت وين السفر متعب عذابا رقيا الى صدرك دخلني يلي وسط حضني يا بويا شوف بتني كم صوت اللي صابه رقية تصيح بدمعتها الحزينة وبيدها الحنينة اسمع اغسلت ضربة جبين الختام ومن عظم الرزية انشافتها رقية دنت منها المنيات